امتحان أكتوبر نوفمبر 2019 بيبر 2 فاريانت 1. السؤال الأول which gas diffuse fastest؟ هنروح لكل جاز من هنا CO2 ونحسب الماس 12 plus 2 times 16 ب 44. بعدين نروح لل HCl الماس 1 plus 35.5 هتدينا 36.5. بعد كده ال H2S الماس ب 34. النيتروجين دايوكسيد الماس ب 46. أقل ماس هنا هي ديت، معنى كده إن هي هتبقى more lighter، بالتالي diffuse fastest. يبقى الأنسر نمبر سي. سؤال 2 بيقول which pieces of apparatus does the student needed؟ في الكويشن هنا مكتوب إن هو هيحتاج يعمل تايم، وهيحتاج إن هو بالانس ل 0.4 جرام، وهيحتاج إن هو يحتاج فوليوم of 25 سنتيمتر كيوبيك سنتيمتر of dilute hydrochloric acid. التايم بنقيسه بالستوب كلوك، والجرامز بنقيسها بالبالانس، وبالنسبة للفوليوم هنقيسها على حسب الاختيارات. في كذا جهاز فوليوم، بس الوحيد اللي موجود في الاختيار هنا هو البيبت. يبقى الأنسر اللي فيها بالانس وفيها ستوب كلوك وفيها بيبت هي A. يبقى الأنسر A. سؤال 3 هنا بيقول أني سبوت هنا ال RF ب 0.3. قانون ال RF هو عبارة عن السبستانس أو السبوتس الموجودة عندنا اللي هي هنا دي اسمها سبوتس. السبوتس ديت over السولفنت اللي هو من أول البيز لاين لغاية 10. يعني السولفنت هنا ب 10. أنهي نقطة فيها ال RF ب 0.3؟ بندخل القانون دوت ونحط ال RF ب 0.3 ونقول ايه هي السبوت over 10. لما نضرب 10 times 0.3 تطلع 3. نروح هنا نشوف 3 فين. هنا 3. نمشي نلاقي ان السبوت نمبر سي. يبقى الانسر سي. سؤال 3 which statement about an ionic compound is not correct؟ الأيونيك كومباوند في A بيقول it conducts electricity when dissolved in water. صح 100%. It has a high melting point due to strong attractive forces between ions. برضو الكلام ده صح. It has a regular lattice of oppositely charged ions in a sea of electrons. اللي في sea of electrons دوت مش الأيونيك كومباوند، ده هو الميتال. تعريف الميتال. يبقى هي دي اللي غلط. آخر واحدة إن الأيونيك bonds are formed between metallic and non-metallic element. صح طبعا. سؤال 5 رمز الكروميوم موجود عندك 52 mass and 24 number of protons or electrons. Which statement is correct؟ It contains 24 electrons, 24 neutrons, 28 protons, 52 neutrons. بنروح كده على الجنب وناخد CR ونطلع منها كل حاجة، وبعدين نروح للاختيارات. الماس 52، البروتونز equal الإلكترونز equal 24، النيوترونز عبارة عن 52 minus 24 ب 28. نروح بقى الاختيارات. الاختيار الصح الموجود الوحيد هو ايه؟ It contains 24 electrons. سؤال 6
element X has two isotopes X12-6 و X14-6. Which statement about these isotopes is correct? A. They have different chemical properties. الisotopes ما بيكونش different، بتكون ليها same chemical properties، يبقى ايه غلط. تاني واحدة they have the same chemical properties because they have the same number of outer shell of electrons. مظبوط 100%، يبقى الانسر B. نكمل ونشوف اللي بعدها they have the same nucleon. لا طبعا، لان احنا عندنا واحدة فيها 12 والتانية 14، يبقى different nucleon، يبقى دي غلط. they have different position in periodic table. لا، هم ليهم نفس البروتون نمبر، يبقى في السيم مش في different position، في السيم position in the periodic table. سؤال 7 بيقول how are the structure of diamond and silicon oxide similar؟ A بتقول إن molecules of both diamond and silicon 4 oxide are held by weak attractive forces. طبعا أي كلام، لأن ده مش molecules، وتاني حاجة مش weak attractive forces، دي عبارة عن atoms مربوطة مع بعض ب strong covalent bond، يبقى إيه غلط. B بيقول they both contain atoms arranged in planes held together by weak bonds. برضو ديت مش planes، ده عبارة عن tetrahedral. وتاني حاجة اللي ما بتكونش weak bond بتبقى strong covalent bond. C they both contain ions و free to move. برضو أي كلام، ولا هي ions ولا هي free to move. D the carbon in diamond and the silicon in silicon 4 oxide each have 4 covalent bond. زي ما احنا شايفين هنا الكربون حواليه 4 covalent bond والسيليكون حواليه 4 covalent bond، يبقى الانسر دي هي اللي صح، يبقى الانسر دي. سؤال 8 which statement describe the structure of copper؟ copper ده metal، بيكون عبارة عن positive ions موجودة في sea of electrons، فالأنسر هتبقى رقم C. It has a lattice of positive ions in a sea of electrons. A و B و D ملخبط فيهم طبعا، حاطط negative ions، مفيش حاجة اسمها الكلام دوت، وفي D كاتب sea of protons، مفيش حاجة اسمها الكلام ده برضه. سؤال 9 4 fertilizers are each supplied in 100 kg bags. Which fertilizer supplies the greatest mass of nitrogen per 100 kg؟ الجزء ده اسمه البرسنت composition، عبارة عن هو طالب النيتروجين، بنروح نجيب الماس اوف نيتروجين على التوتال ماس للكومباوند كله. طيب في ايه؟ الامونيا نيتريت، امونيوم نيتريت هنا في 2 نيتروجين، ادي اول واحدة وتاني واحدة اهي، 14 بلس 14 تطلع 28. طب كل الكومباوند كام الماس بتاعته؟ عبارة عن 14 بلس 4 تايمز 1 بلس 14 بلس 3 تايمز 16 هيطلع 80. 28 divided by 80 ونجيب البرسنت تطلع 35%. الأمونيوم فوسفات التانية عبارة عن نيتروجين 3، خلي بالنا إن النيتروجين هنا 3 أهي، 3 نعملها تايمز 4 تطلع 42. ال 42 divided على 149 الماس لأول كومباوند يطلع 28%. الأمونيوم سلفات في سي النيتروجين 2 أهي، 2 موجودة برا البراكتس هنا، 28 over 132 للأول كومباوند تطلع 21%. وآخر واحدة النيتروجين تايمز 2 ب 28 على التوتال نمبر هيبقى 60 والبرسنت 46.6. يبقى الجريتست ماس في نمبر دي اللي هي 46.6%. سؤال 10
بيقول which volume of carbon dioxide is made in this reaction. لو بصينا للرياكشن هنلاقي فيه كالسيوم كربونات وفيه هيدروكلوريك اسيد، والبرودكت هنا الكربون دايوكسيد اللي هو طالب الفوليوم بتاعتها. طيب ايه الحاجات اللي هو اديها لنا في السؤال؟ هنلاقي ان هو مدينا الفوليوم اوف كالسيوم كربونات اللي هو 1، ومدينا كمان مدينا الماس اوف كالسيوم كربونات، ومدينا الفوليوم اوف HCl، ومدينا concentration of HCl. طيب هنعمل ايه في الاول؟ هنروح نجيب النمبر اوف مولز اوف HCl. number of moles of HCl. النمبر اوف مولز اوف HCl عبارة عن 0.05 times 50 ونقسم على 1000 هيدينا 0.0025. ونروح نجيب النمبر اوف مولز اوف كالسيوم كربونات عبارة عن 1 جرام over 100. 100 ديت جبناها ازاي؟ عبارة عن السي ب 12، السي اي ب 80، والكربون ب 12، والاكسجين ب 16 تايمز 3 فطلعت 100. فطلع هنا النمبر اوف مولز اوف كالسيوم كربونات ب 0.01. طيب بالنسبة للكربون دايوكسيد اللي هو طالب فيها الفوليوم، عندنا النمبر اوف مولز اوف كربون دايوكسيد عبارة عن الفوليوم over 24. طيب عندنا two number of moles of HCl و number of moles of calcium carbonate. طب أنهي واحد اللي هنستخدمه هنا؟ عشان نعرف الموضوع دوت بنروح لغاية الكالسيوم كربونات وناخد النمبر اوف مولز اللي احنا طلعناها ونقسمها على 1 عشان هنا موجود 1، ونروح للنمبر اوف مولز بتاعت HCl ونقسمها على 2 هيطلع النمبر اوف مولز هنا 0.00125 والتانية هتطلع 0.01 في الكالسيوم كربونات. معنى كده ان النمبر 0.01 more than 0.00125 يبقى الكالسيوم كربونات موجود في اكزيس. فهناخد هنا النمبر اوف مولز اوف HCl عشان نوديها للنمبر اوف مولز عشان نحسب الفوليوم اوف كربون دايوكسيد. طيب هنا في المول راشيو عندنا ال HCl جنبيه 2، وبالنسبة للكربون دايوكسيد جنبيه 1، يبقى احنا هناخد 0.00125 equal الفوليوم over 24 هيطلع 0.03. هنحولها لسنتيمتر كيوبيك نضرب في تايمز 1000 هتطلع 30. يبقى الانسر عندنا اللي هي ايه؟ اللي هي ايه؟ سؤال 11 بيقول which rows correctly shows cathode and anode products from the electrolysis of the named electrolyte. هنلاقي أول واحدة copper 2 sulfate solution using copper electrodes. الجزء الغلط اللي هنا إن الكبر بيتحول لكبر ايونز فهيقل حجمه، واستخدام الكبر الكترونز بيعني إن no oxygen at anode. يبقى الجزئية ديت غلط في 1. 2 بيقول إن molten lead bromide هيدي ليد عند الكاثود وعند الانود هيروح البرومين. طيب molten lead bromide very simple، معنى كده ان الليد هيروح عند الكاثود والبروميد هيروح عند الانود وهيكون برومين. يبقى دي صح. 3 بتقول dilute sodium bromide solution. dilute sodium bromide solution عبارة عن صوديوم وهيدروجين، هيروح الهيدروجين عند الكاثود لأنه less reactive
الكاثود هتكون less reactive، فهيكون الكبر هيروح مش الهيدروجين اللي هيروح. يبقى الانسر سي اللي هي 2 و 3. سؤال 12 طالب الايونيك ايكويشن بالنسبه للكونسنتريتد aqueous صوديوم كلورايد. هنا نلاحظ ان كلمه ان في هنا concentrated، فهنا يبقى في exception. الكلوريد هو اللي هيروح للانود، فهنبص هنا في ايه هنلاقي كلورين غلط، وفي سي ودي الهيدروجين غلط، يبقى الانسر هي بي، والهيدروجين هو اللي هيروح للكاثود. سؤال 13 which statements about endothermic reactions are correct? The energy of the products is greater than the energy of the reactant. زي ما احنا شايفين هنا في الرسمة ان هنا بتحتاج energy absorbed، فالبرودكت بيكون more energy than reactant. 2 the energy of the reactant is greater than the energy of the product. غلط طبعا. The temperature of the surrounding increase. الكلام ده ما بيحصلش في الاندوثيرميك، بيحصل في الاكسوثيرميك. The temperature of the surrounding decrease during the reaction. صح، يبقى 1 و 4 هي اللي صح، يبقى الانسر بي. سؤال 14 which gases are used to generate electricity in a fuel cell? الفيول سيل ده فيه الهيدروجين والاكسجين بيتفاعلوا مع بعض وبيطلعوا انرجي عاليه جدا، فالانسر هتبقى هيدروجين واكسجين. سؤال 15 which is a chemical change. boiling water طبعا ديت تعتبر physical change. الكوكينج ان ايج ديت chemical change، لان الايج بعد ما بتتسلق طبعا او بتتسوي لا يمكن ترجع تاني زي ما كانت، يبقى الانسر هي بي chemical change. dissolving sugar برضو ممكن نرجع الشجر تاني crystals. melting ice ممكن برضو يرجع تاني. سؤال 16 the rate of reaction between magnesium and dilute hydrochloric acid is increased by increasing the concentration of the acid. How does this affect the reacting particles? لما بنزود ال concentration of the acid بتزيد هنا ال collision rate of particles. يعني الانسر هتكون A or B. طيب بالنسبة لل proportion of particles with sufficient energy to react، مش هيحصل اي شيء، stay the same، لان هنا احنا بنتكلم على الانرجي، لكن لو كنا رفعنا درجة الحرارة كان ممكن ساعتها تزيد. يبقى الانسر هي بي. سؤال 17 which conditions give the highest equilibrium yield of nitrogen dioxide? اول حاجة هنا reaction is endothermic، معنى كده ان هو هيحتاج temperature عشان يحصل التفاعل ناحية الفورورد، يبقى نختار الاختيار اللي هو هاي. طيب بالنسبة للبريشر لو بصينا في الليفت سايد هنلاقي 1 موليكيول، وفي الرايت سايد 2 موليكيول، واحنا عايزين نروح نخلي التفاعل فورورد ناحية النيتروجين دايوكسيد، فاصلا هو في الرايت سايد فيه more pressure، يبقى no need for high pressure، يبقى احنا هنستخدم البريشر اللي هي 2، اللي هي اقل طبعا. لو قارنا بين كلمة بين 2 هاي و50 وهاي يبقى هنروح للاقل بريشر وهاي تمبريتشر اللي هو الانسر ايه. سؤال 18 the equation for the reaction between iron sulfate and bromine is shown. عايز يعرف مين فيهم oxidizing agent مين reducing agent. بالنسبة للبرومين هنا البرومين كانت 0 اتحولت لبرومين -1،
وبالنسبة للأيرن اتحول من 2، عرفنا منين إن هو 2؟ الإف إي ب2 والإس أو 4 ب2، فبقى اسمها إف إي إس أو 4. اتحولت لإف 2 إس أو 4 إكوال 3، معنى كده إن الإف إي بقت 3، فتحول من 2 ل 3. البرومين لما تحول من 0 للنيجاتيف 1 حصل له ريدكشن. طالما حصل ريدكشن يبقى البرومين نفسه اسمه oxidizing agent. وبالنسبة للإف إي في الأيرن سلفيت اتحول من 2 ل 3، يعني حصل له oxidation، يبقى الإف إي إس أو 4 نفسها اسمها reducing agent. يبقى الأنسر عندنا هي إيه؟ سؤال 19 which statement about amphoteric oxides is correct؟ أول ما نسمع كلمة amphoteric oxides يعني react with both acid and bases، يبقى الأنسر C. سؤال 20 carbonic acid is a weak acid، عايز يحسب what is the pH of the solution. هو في ضمن السؤال كاتب لك إن هو acid، تاني حاجة إن هو weak. في البي اتش ميتر هنا هنلاقي إن من 1 ل 3 strong acid ومن 3 to 6 weak acid، يبقى النمبر اللي between 3 to 6 في الأنسر هو الحل، يبقى B. سؤال 21 method used to make copper sulfate crystal is shown. What are the purpose of step 3 and step 4? Step 3 add copper to oxide until it is in excess. الغرض من العملية ديت إن هو يتأكد إن كل الأسيد has reacted، فالأنسر هتكون A or B. طيب كده إحنا حطينا الكبر تو أكسايد بإكزيست، عشان نتخلص منهم لازم نعمل في خطوة 4 فلتر. يبقى ستيب 4 بتعمل إيه؟ to remove the excess of copper to oxide. مش الأنسر مش هتكون إيه، لأن to obtain solid copper to sulfate دي بتيجي في خطوة 5 بعد ما بنعمل عملية evaporate للفلترات، وبتتكون ساعتها crystals of sulfate of copper to sulfate. يبقى الأنسر B. سؤال 22 lead sulfate is an insoluble salt. كل السلفات soluble ما عدا الكالسيوم والباريوم والليد. هو مدينا هنا الليد سلفات is an insoluble salt. طريقة تحضير الليد سلفات من 2 soluble salt بنحطهم بيكون ليد سلفات as a precipitate. يبقى النتيجة هنا الأول بنعمل بريسيبيتيشن، تاني حاجة بناخد البريسيبيتد دوت بنعمل له فلتريشن، ولأنه بيكون لسه طالع من محلول فلازم نعمل عملية دراينج. وبس على كده، يعني الكريستاليزيشن مش بنحتاجها أبدا، هو فعلا خلاص اتكون. فالأنسر هتكون إيه؟ not used. crystallization not used. سؤال 23 part of the periodic table is shown which element is used to provide an inert atmosphere. inert على طول يبقى group 8. group 8 هنا يبقى الأنسر تبقى C. سؤال 24 which pair of elements react together most violently. هنلاقي في الأنسر عندنا جايب لنا حاجات من جروب 1 ومن جروب 7. في الجروب 1 الرياكتيفيتي بتزيد كل ما بننزل داون، والرياكتيفيتي في جروب 7 بتزيد كل ما بنكون أب.
فالعنصر الموجود عندنا هنا أب موجود كلورين مور رياكتيف، وبالنسبة في جروب 1 العنصر الداون اللي بيكون مور رياكتيف هو البوتاسيوم. يبقى الأنسر بي. طبعا لازم نكون معانا البريودك تيبل وشايفين في جروب 1 ايه الحاجات اللي فيه والحاجات الموجودة في جروب 7. سؤال 25. Which pairs of compounds show the transition element have variable oxidation states؟ في ايه هنلاقي ان الكروميوم هنا بلس 3. عرفنا منين؟ لان السي ار بتروح الفالنس بتاعتها للاكسجين، فهنا السي ار بتبقى 3 عند الاكسجين، والاكسجين 2 بتروح للكروميوم، يبقى السي ار بلس 3. وفي الكومباوند التاني برضو السي ار بلس 3. في بي السي يو بلس 2 لأن السلفيت 2 والسي يو 2، وهنا في الكومباوند هنا برضو سي يو سي ال 2 الكلورين 1 والسي يو 2، فالسي يو راحت للكلور والكلور راح للسي يو، فالسي يو في التو كومباوند في بي برضو بلس 2 ليها 1 فالنس. بالنسبة للسي الاف اي 2 او 3 معنى كده ان الاف اي ليها فالنس 3 والاف اي سي ال هنا ليها فالنس 2. وفي اخر واحدة النيكل ليها فالنس 2 والنيكل هنا برضو ليها فالنس 2. يبقى المركب الوحيد اللي ليهم variables oxidation states هو ال Fe2O3 وال FeCl2. يبقى الانسر C. سؤال 26. Some properties of substance X are listed. It conducts electricity when molten. It has a high melting point. شكله ممكن يكون ionic compound. نشوف آخر حاجة. It burns in oxygen and the oxides dissolves in water to give a solution with pH. معنى كده إن هو burn in oxygen والoxides بتاعته اللي هي البيزك oxide dissolve in water to give a solution with pH 11. ده بينطبق على الميتال. طب نرجع كده نشوف تاني. الميتال ليها high melting point. yes. الميتال conduct electricity when molten. yes. يبقى الانسر C. سؤال 27. which statement is correct؟ aluminum is used in the manufacture of aircraft because it is a high density. high density طبعا غلط، هي low density. 2 بيقول copper is used for cooking utensils because it is a good conductor of heat. طبعا الكلام ده صح، يبقى الانسر B. نشوف C. mild steel is used for car bodies. تمام because it is resistant to corrosion. لا طبعا لازم بنعمله الأول painting عشان يعمل resist corrosion. آخر حاجة stainless steel is used for cutlery because it is a conductor of electricity. لا طبعا اللي يهمني إن هي conduct electricity، لا بنستخدمه عشان resist of corrosion. يبقى الأنسر B. 28 بيقول إن iron rusts but aluminum doesn't easily corrode. Which statement explains why aluminum doesn't easily corrode؟ A. It is an alloy. ملهاش علاقة طبعا. It is below iron in the reactivity series. لأ لأنها above iron. It is not a transition element. ملهاش علاقة. Its surface is protected by an oxide layer. هي دي الأنسر. سؤال 29. Which statement about the extraction of aluminum is correct؟ A. Aluminum is formed at the cathode during the electrolysis of aluminum oxide. كلام صح. Hematite is mainly aluminum oxide. غلط طبعا، مش hematite هي bauxite. Molten cryolite is used to raise the melting point. No, to lower the melting point. آخر حاجة إن الأكسجين gains electrons at the anode. هي الأكسجين lose electrons
يبقى الأنسر A. سؤال 30 بيقول which statement is correct about filtration and chlorination. A filtration removes bacteria. طبعا filtration not remove bacteria. filtration بيريموف للإنسoluble impurities، يبقى أول واحدة غلط. B filtration removes insoluble impurities and chlorination kills the bacteria. الأنسر هنا صح. filtration removes soluble غلط. filtration removes insoluble impurities، يبقى C غلط. والfiltration removes solubles برضو هنا غلط. سؤال 31 which physical property is used to separate the nitrogen and oxygen. nitrogen و oxygen بيهم different boiling point و separate by fractional distillation، يبقى الأنسر أكيد boiling point A. سؤال 32 the apparatus shows is set up and left for a week. مديك قطعة ايرن موجودة فوق هنا وسابوها 1 week، وايه اللي حصل؟ الاير الموجودة في التيوب ديت فيها اكسجين. الاكسجين هيبدأ يتفاعل مع الايرن بنسبة 21% اللي هي نسبة الاير الموجودة، الاكسجين الموجودة في الاير، فبالتالي مستوى الووتر بيطلع لفوق بنفس النسبة اللي تفاعل بيها الأكسجين، فهنلاقي الاختيار اللي فيه تقريبا 21% من التيوب الموجودة هو الاختيار رقم B. سؤال 33 which statement about the carbon cycle is correct? A. Carbon is absorbed from the atmosphere by combustion. غلط، هي مش absorbed، هي released. B. Carbon is absorbed from the atmosphere by photosynthesis and released into it by combustion. صح الكلام ده، يبقى الأنسر B. Carbon is absorbed from the atmosphere by both respiration and combustion. No, carbon is released. آخر حاجة دي carbon is released into the atmosphere by both photosynthesis and respiration. هي released by respiration لكن الفوتوسينثيس بتكون absorbed. سؤال 34 ammonium sulfate is used as a fertilizer. It is made from ammonia and sulfuric acid. هنحط في الجاب الموجود the ammonia is made by process اللي هي الكونتاكت، والكاتاليست هيكون ايرن. ايه غلط لان الامونيا بتكون البروسيس اسمها هابر، يبقى اول واحدة غلط. تاني حاجة بيقول ان الامونيا البروسيس اسمها هابر صح، لكن الفاناديوم 5 اوكسايد هي اللي غلط، يبقى تاني واحدة غلط. C بيقول ان السلفوريك acid is made by the contact process in which vanadium 5 oxide is used as a catalyst. صح 100%، يبقى C هي اللي صح. آخر واحدة مدينا البروسيس للسلفوريك أسيد هابر غلط، وبالنسبة للكاتاليست ايرن برضو غلط. سؤال 35 which process is used to obtain lime from limestone. اللايمستون اللي هو الكالسيوم كربونات، واللايم اللي هو الكالسيوم أوكسايد. هنلاحظ إن هنا التفاعل ده اسمه تفاعل thermal decomposition، يبقى الأنسر هتكون دي. سؤال 36 petroleum is separated by fractional distillation. Which statement is correct? A. Bottled gas for heating and cooking is obtained from the naphtha fraction. naphtha fraction طبعا غلط لأنها obtained من refinery gas. Diesel oil is used as a fuel for jet aircraft. غلط برضو.
الفويل used for diesel trucks. C. Substances used to make polishes are obtained from the lubricating fraction. طبعا صح، يبقى الأنسر C. ودي بتقول the kerosene fraction contains many useful works. اللي بنستخدم فيه ال useful works هو ال lubricating fractions مش الكيروسين. سؤال 37 which products are obtained by the cracking of alkane. cracking of alkane أكيد هيطلع الكين وأكيد هيطلع هيدروجين ومش ممكن طبعا يكون هيطلع ووتر، يبقى الأنسر هي بي. سؤال 38 الإيثانول is manufactured by catalytic addition and fermentation. طب إيه اللي بيميز طريقة الفرمنتيشن عن طريقة الكاتاليتيك اديشن؟ احنا عارفين ان في حاجتين بيميزوا الفرمنتيشن. هو اول حاجة ان احنا بنستخدم فيها renewable resources، تاني حاجة ان هي طريقة رخيصة، فالاجابة هنا هتبقى دي. سؤال 39 جايب لك الإيثين بيتحول لبوليمر يبقى اسمه بولي إيثين برضو، يعني مش بيتحول، ما بنحولهوش لإيثان، يعني هو اسمه إيثين بيفضل بولي إيثين. الأنسر هنا هتكون دي. سؤال 40 which polymers possess the same linkage. هنروح لإيه؟ النايلون and بروتين ليهم نفس اللينكج اللي هي الأمايد لينكج، يبقى الأنسر إيه. Ta-da! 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 Ta-da!